السلام الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير والسلامه. كما عودتكم دائما الجديد، هاد الايامات واقيلا راني بديت كل مرة كنجيب لكم فيديو جديد. ان شاء الله يا ربي نكون في عند حسن الظن ديالكم. اليوم عاود هاد الفيديو كما قلت لكم اللي جبت لكم جديد. انا كنت جاية في الليل واحد السوالم، وقلت علاش ما نشاركش معكم هاد النفق. ماشي نفق واحد، كاين هاد la tunnel ولا النفق ولا ما عرفت كيسمي كيقولوا لهم. المهم زوينين ما شاء الله، كيحمقوا. اتساعات الطريق، ما بقاش الطريق ضيقه، ما بقاش الناس زحام، ولا الطريق زوينة ما شاء الله. صورت لكم ديال طاماريس، ما كاين ماشي ثلاثة الانفاق دابا اللي صورت. الرابع باقي ما حلوش، ديال كبير بزاف، هذاك طويل بزاف، ما عرفتش شحال الكيلومتر دابا فيهم. ما قريتش نشوف العدد، حيت انا اصلا مازال ما بانش، واقيلا باقي ما ركبوش البلايك، حيت دابا يلاه حلوا هاد فين هاد la tunnel هذا، يلاه حلوا هادي شي واقيلا شي 3 الاسابيع ولا 4. واحد الصغير فيهم حلوة دابا شي شهر. وقلت علاش جاية وبان لي انا كيبهروني هاد الاضواء بحال هكذا، قلت نشاركهم، ندير لكم شي فيديو تشوفوا حتى نتوما. واخا الليل راه كلشي باين ما شاء الله، الاضويه كاينه، يعني كتبين المكان، وما شاء الله الطريق زوينة ومتسعه، والناس غاديين على خاطرهم وعلى راحتهم، والحمد لله. الله يوصل كل مسلم ومسلمة على خير يا ربي لديورهم ان شاء الله. هذا الفيديو راه شارح نفسه، انا بغيتكم تتبعوه حتى للاخير ان شاء الله وغادي يعجبكم. وكما عودتكم دائما كنقول لكم ديروا شي برير داتاي وكركيعات والويزات، ويا سلام يا سلام سلم يا احلى سكرات ديالي ما شاء الله عليكم. الله يحفظكم، الله يطول يا ربي عمركم، وكنشكركم بزاف انكم دائما كتساندوني وكتدعموني وكتديروا لي تعليقات زوينة بحال وجهكم، وما شاء الله عليكم. الله يخليكم ديما منورين وكتنوروني دائما. وكما عودتكم دائما الكلمة الشهيرة ديالتي ما تنساوليش، الكلمة الشهيرة وهي البصمة، البصمة يا حبايبي ما تنساوهاليش. وكنشكركم بزاف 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 بزاف، لساني عاجز عن الشكر. وتبعوا الفيديو حتى الاخير وان شاء الله. المهم وبارطاجيو حق هذا الفيديو باش تعمل فائدة، وتنتما تمنظروا وتتمتعوا بالمناظر الزوينة بهاد la tunnel. راه شي 3 دابا اللي دزنا عليهم ما شاء الله زوينين، وراه كاين باقي الاخر غادي يحلوه حتى هو. راه هذاك طويل بزاف، هذاك تقدر تكون فيه شي 3 كيلومتر ولا الله اعلم. هذا راه فيه راه تبارك الله راه طويل ما شاء الله. والله يكمل كل شيء على خير، والحمد لله بلادنا زينة ومغربنا زين، والله ينصر سيدنا ويعزو. الحمد لله الحمد لله. كنقول انا مغربية وافتخر، افتخر بالمغربيه ديالي، الحمد لله، اللهم لك الحمد. يلا كملوا الفيديو الى الاخير، وشكرا لكم بزاف. وما تنساوليش شي تعليق يكون محفز، وباش نبقى ندير لكم دائما الجديد ونجيب لكم فيديوهات جديدة. والمهم اللي درت شي فيديو غادي نبقى نشاركو معكم. شكرا لكم بزاف، الى فيديو قادم ان شاء الله. يلا مع السلامة، باي باي.